السلام عليكم. اليوم جبت لكم أكلة بنينة ولذيذة وكتعجب الدراري الصغار وسهلة التحضير وبنينة بزاف. عبارة على رولو ديال البطاطا بكفتة. كنشدو البطاطا ديالنا تنقطعوها مفروات صغار بحال ما هكا، كنبقاو نقطعو فيها حتى كنكملو الكمية كاملة اللي عندنا. بعد ما قطعنا البطاطا كاملة غادي نحطوها باش تسلق وندوزو نوجدو مقادير أخرى اللي غنحتاجو فلفلة حمرا، فلفلة خضرا، جوج طماطيشات، جوج البصيلات. كنقطعو الفلفلة الخضرا مصوات صغار كيف ما كتشوفو، كذلك الفلفلة الحمرا والبصلة والمطيشة كاملين كنقطعوهم بطريقة رقيقة بزاف. تحتاجو نص كاس ديال الزيت البيضية، كنضيفو ليه المقادير اللي ديجا قطعنا. تحتاجو خرقوم، الكمون، تحميرة، البزار، العطرية ديال الكفتة وشوية ديال الملح. كنزيدو معاهم كزبر ومعدنوس وشوية ديال الزيتون حسب الذوق باش كنسمو. كنخليهم يتقلاو مزيان في المقلة حتى كيطيبو مزيان. كنضيفو ليهم ديك الساعة الكفتة ديالنا، حيت الكفتة دغيا كطيب حتى كيطيبو عاد كنضيفوها ليهم. من بعد ما تسلقات البطاطا ديالنا كنضيفو ليها الكزبر ومعدنوس، من بعد كنزيدو لهم الكمون والملحة وشوية ديال البزار، وفي الاخر كنزيدو شويه ديال الفرماج حسب الرغبه. اللي ما كيبغيش فرماج يمكن ليه ما يديروش، ماشي مشكل. كنبقاو ندعكو فيها بحال هكا حتى كتماسك البطاطا كامله وكتمزج عندنا، كتولي بحال شي عجينه. دعكنا البطاطا مزيان ووجدو بابي كلاص كندهنوه بالزيت مزيان، وكنخطو فيه البطاطا ديالنا بهاد الطريقه هادي. من بعد كنفرشوها، كنبسطوها مزيان بشكل مسطح فوق من هاديك الورقه. من بعد كنضيفو فوق منها الخليط اللي درنا ديال الكفته وديال البصله وديال المطيشه والعناصر كامله اللي درنا بنفس الطريقه. كنشدوها كنسطوها فوق منها. من بعد كنزيدو الفرماج من الفوق، كنغطيوها كامله بالفرماج. كيف ما قلت في الاول الفرماج كيبقى حسب الذوق ماشي ضروري. من بعد كنشد البابي من الكنات ديالو وكنبدا نرولي بهاد الطريقه بشويه بشويه. كنبدا نرولي بشويه بشويه حتى كيترولا المزيج كامل كيولي بحال شي حلوه. من بعد كنهزوها ونديروها في طاوله اللي غادا تدخل الفران اللي كيكون سخناه من قبل. قبل ما ندخلوها الفران كندهنوها بصوص طوماط ولا الكيتشاب اللي متوفر عندكم تقدروا ديروه. كندهنوها بهاد الطريقه هادي. من بعد كنضيفو شويه ديال الفرماج من الفوق للتزيين. من بعد ما كنضيفو الفرماج كنزيدو شويه ديال الكزبر ومعدنوس حتى هو كيعطيها واحد الجماليه في التقديم. وكيف ما كتشوفوا معنا هذه النتيجه النهائيه اللهم بارك. كتجي بنينه ولذيذه وكتعجب الدراري الصغار، يعني تقدر ديرها اليوم يديوها معاهم المدرسه ديالهم، غنيه بالفيتامينات وكتسد الجوع وسهله في التحضير. الا عجبتكم الوصفه بارطاجيو وديروا جيم، اشتركوا في القناه باش يوصلكم ديما الجديد.